صرت من الحلم افحط. هذا الخير وبمزهرية على قد واقضي الليل ادور عالشمس بالشط. هذا اخر ندى وبمزهرية انحط. انا اول واحد مبلل يخاف من المطر. بات في جوفي وفي جوفي جفا، غصت في طيفي وفي طيفي طفا، جمره ثلجا وفي جمري طفا، أنفي فارقني وفي نفي نفى، ما كفى نفي وفي نفي نفى، لونه عيناي رؤيا لونه، حشا أن أنسى وأن ينسى حشا، مفترق ماكو بطريقك، بكل إشارات الدلالة انكتب اسمك، الدنيا كلها مراية صارت، وين ما صد ألقى شي يعكس لي وجهك، حتى من لي فوق أباوع ألقى غيم الله ملامح تلتم وتعكس لي رسمك، لنت آخ بحسرة ذبها، ولنت دم يجرب وريدي حتى أجرحني وأنزفك، إلك كل الطرق أدت. عندما انقطع بيني وبينك الصوت، لم أخذ سكوتك على محمل الموت، ولأن صوتي ذهب أدراج النياح، أصبحت أتحدث مع الأوراق أكثر من البشر، ولكن عندما يصرخ الحنين فالصمت يجب أن يجب، فطول الفراق سيفقدني ماء قلبي ماء قلبي. أحتاج أن أصيبك بنظرة دقيقة ولو بمقدار دقيقة، أحتاج أن أراك لمرة ثانية ولو بمقدار ثانية، أحتاج أن أراك بالعين المجردة من الحلم، أحتاج أن أدنو منك قدر الإدمان. قلبي كان عليك أن تكتب تنويه عن كل شيء تنويه، ففي أعماقك عشقا رباني لمن رباني، حقا أنا لم أر شخصا أبي مثل أبي. تبا للتاريخ الذي يعيد نفسه ولا يعيدك معه. الله يرحمني بحياتي والبقية انت بمماتك، وكل موت وانت بخير. الليل بعيوني انتجى، وصوت اسمك ببالي انحكى، ومدري يا عين البدت بي انبكى، للنوم جن رايح حرب مثل اللي يعارك ما يحس، خلصت ليل الصبح لاقيت روحي مدججة. من يستطيع أن يخرجك من أعماقي وأنت تسكن في الدرك الأسفل من القلب؟ حرب العشاق تبدأ بتبادل إطلاق الأنظار، والطرف الأكثر ضعفا هو الذي يستشهد خجلا. لم أكن أعلم بأنهم استبدلوا النظرة برصاصة. كان على إعلامي ببيتنا مراية قديمة انكسرت وكسرت لي قلبي قبل 5 سنين، أذكر بها طالع وجه أبوي، وجه أبوي الله يرحمه، أستغفر الله هواي زحمة، وأنا بالقرآن أعرف وجهه مو مرحوم رحمة. رأيتك فأصبحت أنا لا أدري من أو حال من، في يقظتي أو حال من، لا أدري من أوحى لمن. ماذا لو أفقت الآن فهل يا ترى شرد أقول هواي بيه، تواردا بيبانك وشف البخيل قبال وجهي بمغربية، ضكت الدنيا علي. جني مرجوحة جهال ببيت عاجر، حتى لو أنباق ما يدرون بيه. والمصيبة بروحي تنزف، بس لي كتلك جرحي ناشف، جرحي شايل نرجسية. أنا شايل مستحل ما حد خطبها، المن تريد تناجي ربها تقول ربي وتستحي تكمل طلبها. أنا المبلل غياب وخايف أكثر لو كثر، أنا أول واحد مبلل يخاف من المطر. أنا أول نورس يبين حداده وسمته غراب البشر، أنا آخر كلمة نقطة وينذبح راس السطر. النية كتالة الصدفة، الحلم ذباح السهر، ويا جف ينفض غباري وأنا ذكرى بلا صور. ما عفتني شان بيهم جني طعنة بلا ظهر، صوتي ما يوصل سمعهم، صوتي قوس بلا وتر. صوتي ساعة وبها عايش ميل واحد، قال وقته وقبل ليكمل عثر. جفن مو للروحة ماتت، لليموت من القهر. عشت عصا بلا يا موسى وكل شي قدامي بحر، عشت حل بلا سؤال، اوراق خضرة بلا شجر. جني صوغة بلا زيارة، يضيع طعمي بلا سفر. والله لو اكتب تفاصيل انتظارك اترس الدنيا حبر، واللي يعرف راح يودع ما يمل من ينتظر. الشمس تكتب وصيتها العصر، وهم اشوفك جاي اشم ريحة امل. يا الفرقتك غربة يا الملقاك اهل، قلي لو زعلان اجيلك، والله راضي الدنيا كلها الما زعل واللي زعل. اي مجاعة شوق بيه وفقر ملقى، وطف حنين وتعب مقيود بسبي. قل يا حوت اش دعيت والله سد جوعك نبي، كون الف حضني على روحك مثل ما لفت حضنها على الشريفات العبي. همسة مو صوتك تكفي تسد طمع سمعي وحنيني وتطفي دمعة مغربي. نملة سليمان نملة ومن حكت ضحكة نبي. أوج وليني ما يدرون مثل شمعة صبح روحي، مو أعمى وقمت ما أشوف بس يمكن طفت روحي. لكن ميزة بالقرآن ما يتجاوز الإنجيل، تذكرة السفر إلى الله هي الصعود على صهوة دعاء مستجاب، وعندما حاولت ذلك طحت كان طيح الدعاء ما مستجاب. دقت قلبي حسها تصير كان مطرقة قاضي وشاف قضيته تمردت عنه. على الما بي حرف مطروق، مو شاعر غزل بس كان بدعاء يغاز للجنة. حفرة قبره جرح القاع وضماد الجرح منه، نوراني الوجه والروح قنديل ببطن قنديل. المسافة من العرش للقاع دعاء أمه وسفر جبريل. وش قد شالت اسمك ناس فهجيمون انت المقصود، قصدوك اسمعك ترتيل. بس كان النفس لحروف يفهم ليش اريد افهمها بالتفصيل. صح كلهن حروف الله، لكن ميزة بالقرآن ما يتجود الإنجيل. الجرح بمراية يعكس لون، لكن ماكو دم يسيل. أنا ظليت أشك بالموت كان شك اليتاني بميل، كاني بلا اسم مخلوق ما يندلني عزرائيل. ميت بس يتاني يموت، أنا حزني انقرب قصتين. العمي الفاقد اللي تصيح عمت عيني انعمت مرتين. الرسايل والحكي المكتوب وطعنات النقط بالروح أقل من حرقة ضلوعي. أريد شي يخط الماي، أريد أكتب لك دموعي. كل ممنوع. كل ممنوع احس مرغوب، ولان بس انت رغبك صار كل مرغوب ممنوعي. اوجو اليمي ما يدرون مثل شمعة صبح روحي، مو اعمى وقمت ما اشوف بس يمكن طفت روحي. لو عدها كرامة تموت جسمي يطرد بروحي، الجلد من يبتسم مجروح قامت تضحك جروحي. مو بالكيف اقنع الروح وبضحكاتي غافلها، ترى المراية ما تختار الوجوه تقابلها. صرت من الحلم افحط، هذا اخر ندى وبمسهرية انحط، على قد نيتي واقضي الليل ادور عالشمس بالشط. أيا روحي سلي جفني أباكي، وقومي واندبي وانعي أباكي، أغراكم هدوئي أمسكوني، أنا أتداعى سحقا أمسكوني، كبحر تسكن الغرق بقاعي، كأرض تملأ الموتى بقاعي، ندى عيناي يحكي ترجماني، كفى بالدمع رجما ترجماني، كفاني بعدهم أحيا كفاني، دعاني أمضي فالقبر دعاني. السهر هو الشيء الذي يقطع صلة الرحم بين جفون العين، الليل بعيون انتجى وصوت اسمك ببالي انحكى، ومدري يا عين البدت بيا البكى. للنوم كان رايح حرب مثل اللي عارك ما يحس، من خلصت ليلي الصبح لاقيت روحي مدججة. ياهو اللي يقراني بعد خلوني يم المالة شف جملة بجريدة معقشة، بصياد حنية عشت مكروه كان قاطع رزق وبسبتي روحة تصوجه. صور الفرح المعلقة على جدار مهجور هي ملامحه الكاذبة. عدم بقاء عطرك في بيتنا لا يعني جفاء منك، الغايب عطر وياه، كما أن الموت لا يقف عائقا بين سمعك وصوتي، فإثبات الموت لا ينفي ما عداه. أذكرك فتفقد ملامحي ألوانها، فتنتابني غصة تتكفل بتلويني ثم تلويني. مو بردان بس بارد، غصة بروحي طلعت صوت هذاك اللي يطلع من الماي لو أثقل حجر بيغط. صرت من الحلم أفحط، هذا آخر ندى وبمزهري ينحط، على قد نيتي وأقضي الليل أدور عالشمس بالشط. عشت خنقة ظفيرة شلون أفلن روحي واتمشط، مو بردان بس بارد، الثلج من يعرق يخلص، ما ظل بيا نتشت روح الندم يطيح قلة ونص. وإن كان القمر شاهدي على ما أقول لليل، يا قمر بس ردت أقلك للعلم، بعد صار الليل ما يسوى حلم. من كلمات وأداء الشاعر حسين علي المطوري، الهندسة الصوتية والتوزيع الميرزا حسين المطوري. تم التسجيل في استوديوهات ميوزيكال تاون للتسجيل الصوتي.